سلام محمد. يعني برضه اسمه سلامة، يعني اسم جميل سلامة. سلامة من السلامة، من السلامة يعني. بس سلامة ووزارة الداخلية، في سلامة بوزارة الداخلية. الناس دائما مرعوبة، بس والله برضه سلامة، مش غلط يعني، مش غلط. بجوز حتى بشجعني احكي انه سلامة بالذات خريج فرنسا يعني، اليوم هاي صوب ما بعرف ايش فرنسا. بس لما تسمع سلامة حماد وفرنسا مش راكبات على بعض يعني. ولا والله بركبا بركبا، لا بركبا، لا لا بالاردن عندنا كل شيء بركب يعني. يعني شكل سلامة شكل واحد فرنسي عن جد يعني. شيء حتى العطر وانت شايفه بالصورة بيطلع عطر فرنسي يعني. لا بس يا ترى يعني والله سلامة ما نعرف ليش الناس يعني لما قالوا سلامة محمد جفلت وخافت ليش يعني؟ أقول بخوف الزلمة هالدرجة؟ المنظر ما شفتوا كيف؟ انتوا على الصورة، انتوا قلب قلب الصورة أكثر، ركزي على العيون، عيون انتوا عيون فرنسية صحيح، الفكر الفرنسي بيطلع منها يعني. صحيح فرنسا أم الحرية يعني، والداخلية عندنا أم الحرية، ما يعني راكبين على بعض، راكبين. والله ركز الكشرة، الكشرة الفرنسية، الكشرة الفرنسية. وأنا بقول جاية كشرة أردنية من وين؟ من فرنسا. والله. طيب يا ترى بعد هالغيبة سلامة راح يعتقد إن الزمن نفس الزمن، نفس زمان الثمانينات والتسعينات يعني؟ ولا يكون عاد لينتقم؟ عاد لينتقم. عاد لينتقم، عاد ليفترس. خدوا بالكم من عيالكوا، ده الانتقام الشرس. عاد لينفعل، عاد ليشتعل. لو كنت كونج قصاده والنعمة لا يتهرس. بس ينتقم من مين؟ منك، منك، ومني. طب على شو عملنا له؟ ما عملنا له شيء يعني. طب ليش يقولوا سلامة جاي يعني، وهي رسالة قوية انه بيد من حديد وسنة يد من حديد. صحيح انا لا امتلك الا لسان، معقول يستخدموا معي كيف شكل ولا لا يكون معقول نرجع، معقول هيك اهو وارفع اعطي يد من حديد. بس حديد والله جاي ما بتحمل الحديد وما بتحمل. انا شغل مفكات عندي كم من برغي، مش مشدودات، بدي شد يعني، ما ينفع البرغي معي يعني. المفك شدوا لي اياه. جوز ولا رونديلا زي ما بيحكوا لي. لا بس انا داخليتنا الصحيحة. لا لا سكينة فواكه. لا لا بستخدمه هيك اساليب قوي، يقول لك عاد راجع بده مش عارف يعني. والله هذا دائما اضافي طويلة. بس لا والله احنا عندنا كمان زي ما درس فرنسا يا جماعة الخير، فرنسا انتم عارفين الثورة الفرنسية ام الحرية والإباء والإخاء والعدالة يعني مش معقول واحد درس في فرنسا وجاي يخوفونك، يعني بالعكس لما يقولوا فرنسا يعني لازم شو المطلوب عشان تمشي الامور عدل معنا ومع سلامة؟ مطلوب لزق ما بنحكي، ولا نحط قطنة في أذاننا بلاش تفهم غلط، ونطرش حالنا من حالنا، ولا مطلوب نزقف؟ مطلوب نزيف؟ إذا بيعرفوا شيء واحد، الأمور ما بترجع لورا، ولا يمكن ترجع لورا، ولا يمكن ترجع لورا. حتى ما رجعت سلامة، الحمد لله على السلامة.